مرحبا وكيف الحال؟ مشكلة الغازات هي مشكلة عند كثير من الناس. هلا إخراج الغازات بحد ذاته طبيعي، فمعظم الناس عم بيخرجوا من 12 ل 21 مرة في اليوم من الغازات. المشكلة بتصير لما بتتراكم هذه الغازات في بطنك وبتخليك ما تقدر تتنفس وبتحس انك انت زايد 10 15 كيلو بس بعد وجبة واحدة. يعني حرفيا بتحس انك حامل بالشهر السابع او الثامن تحديدا. هذه الانتفاخات اللي بتصير في بطنك بتعيق حركتك، بتعيق مزاجك، بتأثر على طريقة اختلاطك بالناس. والأدهى والأمر أنه في كثير من الحالات بتتطور بأنه حتى أنت حاسس بالانتفاخ لكن مش قادر تخرجه، فبتفقد الفرصة لأنك ترتاح. في حلقتنا لليوم رح نحكي بالتفصيل عن إيش الأسباب الرئيسية اللي بتزيد من فرصة تكون الغازات غير القادرة على الخروج اللي بتنغص عليك وبتألمك. حنحكي عن الأسباب بشكل عام في نمط حياتك، حنحكي عن الأسباب المتعلقة بالأكل، إيش أكثر أو 10 أطعمة هي السبب في تكون الغازات والانتفاخات داخل القولون عندك والأمعاء. بحلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات في بداية الحلقة، هل أنت من الناس اللي بتحس بالغازات عمالها بتنفخك وأنت حاليا بالشهر الثامن أو التاسع بسبب هاي الانتفاخات؟ شو بتسوي عشان تتخلص من هذه الانتفاخات؟ وإيش أكثر أكل فكرك هو اللي سبب انتفاخاتك؟ أكيد في بداية حلقتنا لليوم جيب ورقة وقلم وفنجان قهوة وخلينا نسجل كل التفاصيل. في بداية حلقتنا لليوم رح نتناقش عن إيش هي الأسباب العامة اللي بتسبب الغازات، وترى معظمنا أسباب غازاتنا من نمط حياتنا بشكل عام. عادة لما يكون عندك غازات أنت ما عمالك بتقدر تخرجها، ووقتها بتصير تحس إنها مشكلة، لأنه كثير من الناس بيخرج غازات على الدوام بدون توقف بسبب سوء أكله. بس لما يبطل يقدر يخرج هذه الغازات بتتحول هذه العادة إلى كارثة، لأنه عم بتراكم الغازات جوا بطنه وبتحول لانتفاخ وبصير كأنه امرأة حامل. على كل، إذا أنت أكلت إشي بسبب إسهال أو بسبب إمساك وأنت عندك أصلا غازات بتزداد المشكلة تعقيدا. من أهم الأسباب اللي ممكن تخلي عندك نفخة وغازات بكل بساطة إنك بتاخذ مضادات حيوية كثيرة. استهلاكك للمضادات الحيوية بقتل البكتيريا النافعة عندك بالقولون، وكنتيجة البكتيريا هي اللي بتعمل على هضم الألياف، فبتتراكم الأطعمة غير المهضومة في قولونك وبتتعفن، وبصير عندك غازات كريهة جدا ما قدر بها أنها تكون بهذا السوء، وبتتراكم عندك في منطقة البطن. طبعا إذا أنت من الناس اللي بتاكل خبز كتير وكل أكلك عبارة عن خبز، فبصير عندك عادة ارتداد مريئي. ارتداد مريئي إذا بتاخذ له مضادات الحموضة فأنت ببطن عندك أحماض في المعدة اللي تهضم البروتين، معناته إعاقة هضم البروتين في المعدة والأمعاء، وبالتالي بتتراكم عندك البروتينات المتعفنة والتالفة وبتتراكم روائحها وبتتجمع في بطنك وبتعمل لك انتفاخات. أما إذا أنت من الناس اللي بتاخذ مضادات حيوية كتيرة وبتاكل أكل ملوث من الخارج عادة، وبنفس الوقت عندك أحماض معدة وبتاخذ الأنتي أسيد تبع الحموضة، فأنت ممكن تكون معرض لأسوأ أنواع الانتفاخات، واللي عادة إنك تتخلص منها مرات ممكن يقلب ضرب من أضراب المستحيل. الإصابة بمرض السيبو اللي هو إفراط نمو البكتيريا في الأمعاء الدقيقة. إذا أنت من هدول الأشخاص اللي عن جد الله يكون بعونهم، بتصير البكتيريا تسكن عندك في الأمعاء الدقيقة، وأي شيء بتاكله بيعملوا على تخميره وإنتاج الهيدروجين والنيتروجين في أمعائك الدقيقة، وبالتالي مجرد ما تاكل أي طعام بتلاقي انتفاخ مبالغ فيه مع آلام شديدة وإمساك شديد، رغم إنه أنت ما أكلت إشي لسه. فهذا وقتها بكون لازم تتخلص من مرض السيبو والمضادات الحيوية، مراجعة الطبيب واستهلاك حميات كرنيفورية سبق وشرحناها في القناة. طبعا هاي الحالة نادرة جدا، لكن الأكثر انتشارا المبالغة في تناول الطعام. لما أنت بتبالغ في تناول الطعام، وكثير بصير عند الناس في رمضان، أنت عم تاكل كميات كبيرة أكثر من قدرة الأمعاء أو المعدة تحديدا على هضم البروتين، فحمض المعدة كأنك أنت قللت تركيزه، وإذا بتشرب معاه مي بكون الوضع عن جد سيء. هذه الكمية من البروتين غير المهضوم تتعفن وعملية الهضم بتصير بطيئة جدا. الشغلة الثانية إنك لما تاكل أكل بيحفز الانتفاخات، فعادة إذا أنت من الناس اللي بتشرب الحليب والخبز وبتاكل كميات كبيرة حتكون بتعاني، لأنه بكل بساطة هذه الأطعمة من أكثر الأطعمة المسببة للغازات مع مبالغة في الأكل، فلازم تكون حريص على البعد عن مسببات
الغازات لما يكون عندك انتفاخات في البطن. إذا أنت من الناس اللي عندك قولون عصبي، قولونك العصبي بطبيعته بتهيج لما بتاكل الأكل بسبب الانتفاخات. وإذا أنت من الناس اللي حياتك مليانة توتر، فالتوتر من أهم الأسباب اللي ممكن تعطل عندك الجهاز الهضمي وتعمل فيه تجنج وما تخليه قادر على التخلص من الفضلات، فبصير عندك إمساك مع طعام بسبب غازات. كل هذا كله بسبب تراكم الغازات وآلام، حتى بنطلونك بصير يأذيك بسبب انتفاخ الغازات. أما هلأ خلينا ننتقل على إيش هي الأطعمة الأكثر تسببا للانتفاخات إلك أو للمعظم. طبعا بيختلف قدرة هاي الأطعمة على خلق الانتفاخات والغازات والآلام عند الناس من شخص للتاني، وحسب نوعية الأمعاء عندهم أو قديش هو داير باله على أمعائه وعلى البكتيريا الموجودة فيها. على رأس القائمة بأسوأ الأطعمة اللي بتعمل نفخة وغازات هو القمح والخبز، لأنه بكل بساطة القمح بيحتوي على 4 أشياء أو 3 أشياء بتسبب انتفاخات دائما لآكلها. أول إشي بروتين الجلوتين اللي هو عبارة عن ليكتين، بحفز جدران الأمعاء، بيخلي الشخص يصير عنده حموضة معدة، وبيقلل من كفاءة الأمعاء والمعدة على هضم البروتين، وبالتالي بتعفن البروتين بشكل عام اللي بتاكله أثناء تناوله. الشغلة الثانية إنه أنت لما بتاخد الخبز أنت عم تاخد الألياف الموجودة في الخبز اللي غير إنها هي بتعمل سوء هضم أو سوء امتصاص للزنك والحديد والمغنيسيوم، طبيعتها بالبكتيريا اللي في القولون عندك رح تحولها لهيدروجين بعدين ميثان، وهذا بطبيعة الحال رح ينفخك. السكريات المعقدة اللي فيها الرافينوز، هذه السكريات تتكون من فركتوز اللي هو بطبيعته بيعمل غازات، بالإضافة للجلوكوز والجلاكتوز اللي برضه بسبب الغازات عند الناس اللي عندهم لاكتوز انتوليرانس. على كل إذا أنت بتاكل خبز ما في داعي تدور على سبب الانتفاخات عندك في البطن. أول قاعدة لمعالجة انتفاخ البطن هو إيقاف الحبوب كاملة، وخصوصا الخبز، وبرضه ابن عمه الشوفان اللي ما بيحتوي على الجلوتين لكن بيحتوي على الرافينوز وبيحتوي على الألياف اللي بتعرقل عملية الهضم عندك. أما الطعام الثاني على القائمة فهو الحليب. الحليب لو استخدمت مشتقاته كأجبان وألبان مخمرة حقيقية يعني فيها بكتيريا نافعة بفيدك، لكن إذا شربته فتقريبا 60% من سكان العالم العربي بيعانوا من مشاكل في استهلاكه. فيا محلاه لو عملت الخبز اللي بيكون محطوط فيه حليب فبتكون انت سببت انتفاخات من الآخر. 60% من سكان العالم العربي عندهم لاكتوز انتوليرانس، عدم قدرة على هضم سكر الحليب اللاكتوز، واللي عادة حتى لو انت الآن بتقدر تهضم اللاكتوز مع تقدم العمر بقل قدرة الأمعاء على هضم اللاكتوز، وهذا طبيعي. الإنسان بنولد بيقدر يهضم اللاكتوز اللي هو من حليب أمه، ومع الزمن بقل إنتاج أنزيم اللاكتيز اللي بيعمل على هذه العملية. بالإضافة إنه في بعض الناس الأقلاء اللي عن جد بيتعبوا إذا شربوا الحليب بكون عندهم مشكلة في هضم بروتين الحليب الكازين. هدول الأشخاص بتكون عندهم أعراض أكثر قوة لما بياكلوا أو بيشربوا عفوا الحليب. طبعا إيش كيف ممكن تتجاوز هذه المشكلة؟ إنك توقف الحليب بسرعة وتحول للأجبان اللي عادة سكرها بيتم استهلاكه من خلال البكتيريا أو الخمائر اللي عملت على تخميره وتحويله من حليب إلى جبنة، أو إنك تروح على بدائل الحليب اللي بتحتوي برضو على الكالسيوم، عم نحكي زي حليب اللوز، ممكن حليب جوز الهند، واللي هي مصادر ممكن تستبدل فيها الحليب. أما الطعام الثالث المسبب للانتفاخ عند كثير من الناس هو الفواكه. الفواكه ممتازة جدا من محتواها بالفيتامينات، طعمها زاكي وممتازة جدا للأشخاص اللي بده يزيد وزنه بطبيعة خلقها. لكن عند بعض الناس خصوصا الناس اللي عندهم ستريس أو قولون عصبي أو بشكل عام بياكل خبز كتير فبتلف جهاز الأمعاء عنده، فبطل قادر حتى على استهلاك الفواكه. 1 من كل 3 أشخاص يعني 30% من الناس عندهم مشكلة في هضم الفركتوز بسبب ستريس الحياة المختلفة وحميته المعتادة. بكل بساطة هدول الأشخاص لما بياكلوا الفواكه بدل ما يتم امتصاص الفركتوز في الأمعاء بتنتقل من الأمعاء الدقيقة إلى القولون، فبقوم البكتيريا الموجودة في القولون على هضم واستخدام الفركتوز، وبالتالي إنتاج غاز الميثان، ثاني أكسيد الكربون، وغاز الهيدروجين، فبنتفخ بطنه وبصير منفوخ لدرجة إنها تألمه بكل بساطة لاستهلاك الفواكه. أكثر الفواكه اللي بتسبب نفخة وغازات على الصعيد العام عم نحكي عن التفاح، المشمش، والعنب.
البعض المراجع بيحكوا الخوخ، لكن الخوخ أو البرقوق ما هو أصلا بيمشي الأمعاء في معظم الناس، لكن هذه هي الأبحاث اللي عمالها بتنتشر. برضو من الأسباب الثانية اللي بتخلي في مشاكل مع تناول الفواكه هو وجود سكر السوربيتول، اللي بشكل عبء على الجهاز الهضمي التخلص منه، وبنتقل عادة للأمعاء الغليظة اللي وظيفتها تحاول تتخلص منه وتستغل الطاقة الموجودة فيه، وبنتج عن ذلك الغازات والانتفاخات. لكن اللي ممكن يكون أسوأ من الفواكه إنك تشرب المشروبات الغازية المختلفة. المشروبات الغازية المختلفة أول إشي هي تحتوي على كمية كبيرة من ثاني أكسيد الكربون، وثاني أكسيد الكربون لما أنت عمالك بتشربه بتدخله لأمعائك، فأنت عمالك بتدخل الغازات اللي تنفخك، وبتلاحظ دائما أنك بتحاول تتخلص من هاي الغازات بإعادة التجشؤ. المشكلة الثانية إنه هذه الحلويات أو هذه المشروبات ما بيحلوها بالسكر العادي، بيحلوها بسكر الفركتوز اللي هو سبب مشكلة الفواكه بالأساس. فبنفس سكر الفركتوز بيعمل على مشاكل النفخة والغازات، خصوصا إذا أنت عندك مشاكل في الأمعاء. الشغلة الثالثة إنه هذا السكر الفركتوز الموجود بكميات ضخمة بيعمل على تراكم الدهون على الكبد، وبالتالي نفس الكبد بطل قادر على إنتاج صفراء المرارة والأحماض الهاضمة أو الأنزيمات الهاضمة في الجهاز الهضمي، وبالتالي بصير عملية الهضم عندك فيها إعاقة بسبب هاي المشروبات. أما المجموعة الخامسة من الأطعمة اللي بتسبب غازات هي الأطعمة السامة لكل جسمك بشكل عام. الأطعمة المصنعة عم نحكي عن زي المعجنات، عم نحكي عن رقائق الذرة الكورن فليكس، عم نحكي عن الصوصات الجاهزة اللي أنت بتجيبها وبتضيفها على سلطاتك، السناكات اللي ممكن تشتريها من أي سوبر ماركت. كل هذه المنتجات عادة بتكون غنية في مسببات الغازات، غنية بالجلوتين، غنية بالنشا، غنية بسكر الفركتوز، غنية بمواد اللاصقة اللي بتعطي القوام لهذه المنتجات، واللي كلها بتكون صعب عملية هضمها. الاشي الثاني او الطعام السادس هو البازلاء، رغم انه احنا بشكل عام البازلاء لما بتنحط بالشوربات ما بتكون كمياتها كبيرة، فاذا انت ما بتعمل كيتو حتى لو استهلكتها ما حتكون كمياتها كبيرة في الطبق. لكن اذا بتستهلك البازلاء بكميات كبيرة مبالغ فيها، فالبازلاء فيها سكر الرافينوز الموجود نفسه بالقمح، اللي بيكون صعب على الأمعاء هضمها، خصوصا إذا كان عندك مشكلة في القولون وبكتيريا القولون. وهون رح أزعلكم لما نحكي عن الأكل السابع اللي بسبب الغازات، أكيد الخضار وتحديدا الخضار الصليبية. ولكن مش معنى إنه الطعام بسبب الغازات إنه ما بنقدر ناكله، لأنه عملية طبخ الخضار بيقلل من تعقيد الألياف الموجودة فيها والسليلوز، فبتقلل قدرتها على نفخ البطن. وإذا أنت عندك أمعاء كويسة وبكتيريا نافعة بتعداد كويس يتناسب مع الأكل اللي أنت متعود تاكله، ما بكون هاي المشكلة موجودة عندك على الأساس. فيعني كل من البروكلي، الزهرة، الملفوف والهالوين بالإضافة إلى الكيل بيسببوا بشكل عام الغازات. عند بعض الناس ممكن يتغلبوا على هاي المشكلة بأنه بكل بساطة ياخذوا البكتيريا النافعة قبل تناول هاي الأطعمة، فبيكونوا بكتيريا جديدة عندهم بالقولون بتستعمر وبتصير قادرة على هضم الألياف الموجودة في هاي الخضار المفيدة جدا والسوبر فود بامتياز، وبتبطل تعمل لهم غازات. بعض الأطعمة قد لن تستطيع على تناولها بدون غازات إلى الأبد، لكن بشكل عام إدخال بكتيريا قبل الوجبات بنص ساعة بفيد إلى تقليل الغازات والنفخة من هاي الأطعمة. المفاجأة بالطعام الرقم 8 وهو البصل. البصل برضه ممكن يعمل غازات، وكثير من الناس بلاحظوا هاي المشكلة، رغم انه مفيد وطعمه زاكي ومضاد حيوي من الطراز الرفيع، الا انه النكهة الحلوة الموجودة في البصل سببها سكر الفواكه الفركتوز، وهو اللي بيخلي لون البصل لما انت تقليه يتحول للون الكراميلي، وجود السكر في البصل. فاذا انت من الناس اللي بينفخك البصل ما تكتر منه، اعرف قديش الكمية اللي ممكن تاكلها بدون ما تأذيك، خصوصا اذا كان البصل ني. بنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات ايش اكثر الاكلات اللي بتسبب لك نفخة وغازات وآلام في البطن، وشو بتعمل بهاي الحالة، ايش بتستهلك حتى تقلل النفخة والغازات، ولا بتوقف الاكل اللي بضرك على السريع. المهم في بداية نهاية الحلقة، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إجارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وما تبخل على حالك أو ما تبخل علينا بأنك تعمل لايك، وبتقدر تنضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت،
بتقدروا تنضموا لعائلتنا بالعيادة بأنكم تدخلوا على موقعنا الإلكتروني www.samarsketolife.com. وأكيد كل مصادر الحلقة ومحتوى من معلومات موجود في المقالة المثبتة في التعليقات وفي الديسكريبشن تحت الفيديو. في نهاية حلقتنا اليوم، إذا بدكم معلومات إضافية عن مرض السيبو بتقدروا تكبسوا عن الكبسة اللي هون، وهو أهم أسباب الغازات التي لا تطاق اللي بتسبب آلام ما بتنحل مع الوقت. ضروري تحضروا إذا عندك سيبو، لأنه أصعب ما يمكن علاجه في الغازات الناس اللي عندهم سيبو. بشوفكم في الحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة.